ترقبوا أولى المواجهات بين أقوى الأصوات. حمائي، سيب حمائي في حاله. مش موجود حمائي، سافر راح القاهرة. الأعصاب مشدودة. حاسة حالي رح أبكي، ما بعرف ليه. إنه لو أنا كمنجة ما كنت سمحت لأي حد إلا صوتك إني أدوزن كمنجتي عليه. يبقى القرار الأصعب للمدربين. صعب كثير بس أنت عم تبكي كمان. The Voice السبت 9:30 بتوقيت السعودية على MBC 1.